رسالة بولس الرسول للمؤمنين في أفسس والإصحاح الأولاني ومن أول عدد 15. لذلك إذ أنا أيضا قد سمعت بإيمانكم بالرب يسوع ومحبتكم نحو جميع القديسين لا أزال شاكرا لأجلكم ذاكرا إياكم في صلواتي كي يعطيكم إله ربنا يسوع المسيح أبو المجد روح الحكمة والإعلان بمعرفته مستنيرة عيون أذهانكم، أو بالأصح أو في الأصل مستنيرة عيون قلوبكم، لتعلموا ما هو رجاء دعوته وما هو غنى مجد ميراثه بالقديسين وما هي عظمة قدرته الفائقة نحونا نحن المؤمنين حسب عمل شدة قوته الذي عمله في المسيح إذ أقامه من الأموات وأجلسه عن يمينه في السماوات. آمين. أحبائي، من غير شك إن معظمنا عدت عليه وسمع في رسالة أفسس وخصوصا الإصحاح الأولاني. لكن بولس أحبائي لما كتب الرسالة كان عارف إنه مش الموضوع إنه يكتب للقديسين المحتوى بتاع الرسالة بس، لكن لقى لزاما إنه يحني ركبتيه. ليه؟ تصلي ليه لإله ربنا يسوع؟ طبعا لما يقول إله ربنا يسوع يبقى الرب يسوع يبان في الإصحاح الأولاني كالابن ولا كالإنسان؟ كالإنسان. قال إله ربنا يسوع أبو المجد أو مصدر المجد يعمل إيه؟ قال يعطيكم روح الحكمة والإعلان. أتاري يا أحبائي الكلام اللي مكتوب في رسالة أفسس بالرغم إنه مكتوب لكن ما ينفعش فيه مجرد القراية أو مجرد الذكاء البشري أو الفهم، ده عايزة إعلان إلهي منين؟ من فوق. عارفين لما إنجيل لوقا يتقال عن الرب يسوع في آخر أصحاح حينئذ فتح ذهنهم ليفهموا الكتب. والحقيقة أحبائي لما نفهم غلاوة كنيسة الله رسالة أفسس على قلب الله، أعتقد مفاهيم كتيرة هتتغير في عيشتنا وهتتغير في طريقة تفكيرنا، وحتى صدقوني اجتماعاتنا كمان حرارتها ووضعها هيتغير تماما. عشان كده قال مستنيرة عيون أذهانكم أو عيون قلوبكم. بتصلي عشان إيه؟ أنا عشان يعرفوا في الإصحاح ده، في الإصحاح الأولاني 3 حاجات. أول حاجة ما هو رجاء دعوته. إيه؟ الله لما دعانا عشان نبقى حاجة تانية. وما هو غنى مجد ميراثه فين؟ في القديسين. إيه؟ الورث اللي لينا الله هياخده ازاي؟ ولا احنا اللي هناخده؟ هو ورثنا ولا ورثه؟ ورثه. الله هيورث اللي ليه من خلالنا ازاي؟ وما هو غنى مجد ميراثه فين؟ في القديس. كلمة في القديسين من خلال القديسين. وايه تاني؟ قال وما هي عظمة قدرته الفائقة نحونا نحن المؤمنين. عمل ايه؟ قال عظمة القدرة اللي اتجهت لينا قبل ما تتجه لينا اتجهت لمين؟ قال اتجهت للمسيح. عملت ايه في الرب يسوع المسيح تبارك اسمه؟ قال أقامه من الأموات وأجلسه عن يمينه في السماء. احنا النهارده هناخد الاثنين الأولانيين عشان الوقت. هما؟
أول حاجة ما هو رجاء دعوته. ثاني حاجة ما هو غنى مجد مراسي فين؟ في القديسين. أحبائي الشيء العجيب إن الرسالة الحلوة دي اتكتبت لإخوة في الأول العنوان ليها قال القديسين مش المؤمنين، الأمناء. يعني الإخوة دول كانوا أمناء، بس بعد شوية قال له عندي عليك، بعد يمكن حوالي 29 أو 28 سنة من الرسالة دي، قال له عندي عليك في سفر إيه؟ الرؤيا. عندي عليك أنك تركت محبتك الأولى. أسأل سؤال، هل كان في كنيسة أفسس شر أدبي؟ لا. هل كان في كنيسة أفسس شر تعليمي؟ لا. أمال إزاي قلت له أتيك وأزحزح منارتك؟ تعرفوا إيه؟ لأنه بس كان في حاجة واحدة، قال له عندي عليك أنك تركت محبتك الأولى. يا أتاري أحبائي إن ما كانش الرب يبقى ليه المكانة الأولى، كل الأخطار هتخش كنيسة الله بعد كده تبعد. حتى انتهت العملية بحالة لادوكية اللي قال له أنا مسمع أن أتقيأك منين؟ من فمك. المهم القديسين الأمناء الحلوين دول كتب لهم بولس الرسالة دي، وقال افتتح الكلام وقال ايه؟ قال مبارك الله. احبائي الكنيسة ابداع الهي، يعني الله عنده عشاير من الملائكة كتير. لا، والآن قال الذي منه تسمى كل عشيرة، يعني المؤمنين كمان عشاير. حتى الملك الألفي فيه عشاير مؤمنين كتير، لكن كل عشاير المؤمنين دي ايه اعظم عشيرة قدام الله؟ هي كنيسة الله. قال لي يظهر قصاد الرياسات في السماويات بحكمة الله الايه؟ المتنوعة، ابداع ما كانش يخطر على. عشان كده الكنيسة تسمى سر. يعني ايه سر؟ سر الله يعني كان شيء مستخبي مش معلن في العهد القديم، وما كانش ينفع يتقال في العهد القديم، لأن العهد القديم ده مستوى إسرائيل، مستوى إيه؟ أرضي. لكن الإعلان الإلهي العجيب اللي الله أبدع الكنيسة بحيث إنه ما يقدرش، ما عندوش أكتر من كده أو أبعد من كده يعمله، فهو الكنيسة. وعملها مش لينا، الكنيسة مش لينا الكنيسة، ولو إن إحنا اللي إيه؟ أعضاء، لكن الكنيسة الله عملها لنفسه. لما عملها قال ايه؟ مبارك. يعني ايه مبارك؟ يعني الله هو اللي فرحان. الله لما يعمل ما قصده وضع الهي انه يبقى ايه؟ فرحان. مبارك اله وابو ربنا يسوع. لان في الرساله دي يبان الرب الله كاله ربنا يسوع كانسان، وابو ربنا يسوع كايه؟ كالابن. في الإصحاح الأولاني يبان إنه إله ربنا يسوع، في الإصحاح الثالث يبان إنه إيه؟ أبو ربنا يسوع. عشان كده في الإصحاح الأولاني صلاة بولس قال إنه بيصلي لإله أحد ركبتي لإله ربنا يسوع المسيح. في إصحاح 3 بيصلي لأبو ربنا إيه؟ هي كده يا عم ماجد بيصلي لأبو ربنا يسوع. فهو بيصلي قال ايه؟ قال مبارك إله وأبو ربنا يسوع المسيح. ايه؟ هتقول لهم بقى غنى رجاء دعوته؟ قال الذي بارك بكل ايه؟ بركة روحية فين؟ في السماوات. يعني عايز تقول لي يا بولس؟ أحبائي الرب احنا مش وش بركه ولا حد زعلان من الكلمه دي،
ولا ينفع في الإنسان بركة. وحتى لو الإنسان خد حاجة يخسرها، مش كده برضه ولا إيه؟ يعني يحط آدم وغيره وغيره في مكان يخسر. لكن في إنسان يستحق إن يبقى في مجد الله. مين الإنسان اللي في مجد الله دلوقتي؟ مين؟ ربنا يسوع. قال بولس العظيم هو سر التقوى. قال الله ظهر في جسد وبعدين قال ايه؟ رفع فين؟ في المجد. ودلوقتي الرب يسوع كإنسان في المجد هو رأسنا. كل اللي خدوا الراس من أمجاد بالضرورة الجسد ماله وقت. يا أحبائي الرب يسوع في مجد الله ليه كل الأمجاد. عشان كده قال في يوحنا 17 المجد الذي أعطيتني قد إيه؟ قد أعطيته. بقى أنا وأنتم اللي كنا بنرنم من شوية قد كنا في آدم أبناء الغضب. بقى أنا وأنتم لينا نفس أمجاد. أنتم معايا؟ أنا وأنتم لينا نفس أمجاد ربنا يسوع يا للمجد. قال باركنا بكل بركة روحية في السماويات في المسيح. معنى قال إيه؟ كما اختارنا فيه. إمتى؟ لا قبل تأسيس العالم. دي ملهاش دعوة بالاختيار. اختارنا أزلا. طيب إبراهيم وإسحاق ويعقوب مختارين من إمتى؟ برضه محدش رد عليا. أزلا برضه. الاختيار أزلي. فأنا وأنتم أحبائي مختارين أزلا. بس في فرق. إحنا مختارين عشان الرب يسوع يبقى رأسنا وإحنا أعضاء إيه؟ جسده. قال لأن الذين سبق فعرف. بعد ما عرفهم عينهم الأول. قال ليكونوا مشابهين في المجد. نفس الأمجاد والبركات اللي هنا. ليكونوا مشابهين صورة ابنه ليكون هو بكرا بين إخوة كثيرين. أحبائي إحنا مختارين عشان يبقى هو رأسنا وإحنا أعضاء جسد. أسأل سؤال. الاختيار إيه دخل الواحد فينا فيه؟ لا بصراحة لو الله خد كل رأي واحد فخوه تمشي دي ولا ما تمشيش؟ ينفع نختاره؟ هنبعد بعيد لو جاب لنا بطرس وقال لنا ايه رأيكم؟ ينفع بطرس أخ ولا خادم ولا رسول؟ تفتكروا نفضل نختار يبقى ايه؟ بلاش. لو جاب لنا بولس اللي كان ينفس تهددا وقتلا. لا أفضلية ولا دخل للإنسان. ليه؟ هو الإنسان ملوش إرادة؟ ليه إرادة؟ وملوش إرادة. تعرفوا ليه؟ لأن إرادته مستعبدة للخطية. هو المستعبد للخطية يعرف يعمل حاجة غير الخطية. لكن يا أحبائي النعمة اختارتنا أزلا. وجه الميعاد والرب جذبنا. الله جذبنا أو الآب جذبنا لربنا يسوع. قال اختارنا فيه قبل تأسيس العالم. واحد يقول لنا ايه؟ طب ايه بقى قبل تأسيس العالم؟ ماشي. عشان إسرائيل يبقى ليه بركات أرضية لازم يبقى في عالم. صح؟ يبقى بركاتهم دي منذ تأسيس العالم. احنا عشان نتمتع ببركات روحية لازمته ايه العالم؟ ده احنا الموضوع يخص المسيح هو في المجد بره الارض. عشان كده قال اختارنا فيه قبل تأسيس العالم. نعمل ايه؟ قال خلينا ايه؟ قال اول حاجة لنكون قديسين. لنكون قديسين. تعرفوا ليه يا احبائي؟
لأن الله لما يحاوط أشخاص بيه ما ينفعش الأشخاص، لأنه قدوس، ما ينفعش الأشخاص اللي هتحاوطوا أو يبقوا حواليه إلا إنهم يبقوا إيه؟ قدس. حتى الملائكة لازم يبقوا إيه؟ لازم يبقوا إيه؟ قديسين، اسمهم الملائكة القديسين. حتى بتوع العهد القديم هم قديسين. فأحبائي الله لما يحيط أشخاص بنفسه لأنه قدوس ما ينفعش المحيطين به غير إنهم يبقوا قديسين. فقال لنكون قديسين. حاجة تانية، إلهنا بلا لوم تبارك اسمه. نعم، فيجب اللي يحوطوا بيه يبقوا بلا لوم. يعني أنا وأنتم دلوقتي قديسين؟ ها؟ طيب بلا لوم؟ يعني سكت عند دي؟ نعم، وبالحس العالي نعم احنا قديسين وبلا لوم. بس اقول لك انا حاجه بقى، احنا نفرق عن كل المؤمنين وكل الملائكه في حاجه تانية. الملائكه قديسين وبلا لوم، وبتوع العهد القديم وبتوع تدبير الملك الالفي قديسين وبلا لوم. بس احنا نفرق عنهم ايه؟ قال نفرق حاجه، ان كل القديسين الحلوين حتى اعظم من المولودين من النساء قديسين وبلا لوم. اللي هو مين اللي اعظم من المولودين من النساء؟ محمد. لكن احنا معمولين حاجه مخصوصه تاني. ايه؟ لانه الرب يسوع اول ما قال للمريم ايه؟ مريم المجدليه، قال لها لا تلمسين لاني لم اصعد بعد الى ابي وأبيكم وكمان وإلهي وإلهكم. أحبائي الرب يسوع تبارك اسمه هو ابن الآب، نعم من حقه، لكن أما قام من الأموات ادى الآب الحق إنجاز التعبير إنه يبقى ليه أبناء بالتبني السبقة. فعينا للتبني. سبق امتى؟ سبق امتى؟ وهو بيختارنا. يعني هو بيختارنا ازلا وهو بيعيننا ان احنا نبقى ابناء، بس في فرق، احنا ابناء بالايه؟ بالايه؟ بالتبني. اتبنانا بالارتباط بربنا يسوع. بقينا انا وانتم نقول له يا ابا الاب يا قديسين. الواحد لما يقعد في محضر الله وأول كلمة تطلع منه يقول يا أبا الآب، أنا أعتقد ده ينشئ فرح في قلوبنا وقلب الآب. مش كده برضه ولا إيه؟ وبعدين لما تبننا هو عايز نسمعنا نقول له يا أبا الآب. عشان كده قال بولس بما إنكم أبناء، مش عشان تبقوا أبناء، لا، بما إنكم أبناء أرسل الله روح ابنه. حتى ان الروح القدس من ضمن اسمائه روح التبني. قال لك ارسل الله روح ابنه صارخا فيكم، يخلينا نقول لله ايه؟ يا ابا، يا ابا الاب. يعني لو ابراهيم ابو المؤمنين، مش ابراهيم ابو المؤمنين ما هو معروف عنه ما يقدرش، ينفع كلمه ما يقدرش دي ولا ايه؟ ما يقدرش يقول يا ابا الاب لانه ما خدش روح التبني ولا ساكن فيه. لكن أنا وأنتم بكل جراءة نقول يا أبا الآب. إيه رأيك؟ الواحد قاعد دلوقتي ومين أبوه؟ الآب. إحنا أغنياء؟ أغنياء أكيد. لا، وأغنياء دي كلمة مش لا تتناسب. أكتر من أغنياء، نعم أكتر من أغنياء. لما يبقى الآب هو أبونا، الواحد يعيش على الأرض إزاي؟ ده الأب يبقى عايز يدي لابنه كل ما عنده. أيوة يا أخي، أنت عارفين أبونا ادانا إيه؟ ادانا كل ما عنده. ادانا ابنه، وفي ابنه خدنا كل ما هو ليه. يا أحبائي إحنا أكتر من أغنياء. ليه حق بولس يقول كأن لا شيء لنا ونحن نملك كم شيء؟ كل شيء. بعد ما قال
قال كده: سبق وعينا للتبني بيسوع المسيح لنفسه. عايز اشخاص قديسين بس يبقوا يقولوا له يا ابا اللي قبل نفسه. معنى ليه؟ حسب مسرة ايه؟ مشيئتك. وبعدين قال لمدح، مش نعمته، مجد نعمته. لما الله يختارنا ازلا، ولما يخلينا قديسين، ولما يخلينا ابناء بالتبني، ده وصل للايه كده؟ للقمه. قال الكلام ده لمدح ايه؟ الحاجات دي ادت للنعمه مجد. احبائي، ده مجد النعمه، انه يجيب ابناء غضب. اللي اتقال عنه انا في ايوب: الانسان الرمه، ابن ادم الدود. لما يبقوا ابناء الغضب، يبقوا ابناء بالتبني، يقولوا يا ابا الاب. ده اسمه مدح، مش نعمته. ده الغنى، ده اسمه مجد النعمه، لمدح مجد نعمته. بس لما شافنا بقى عايزنا نبقى على ارضيه ثابته. ايه الارضيه؟ قال ايه؟ قال التي مدح مجد نعمته التي انعم بها علينا في المحبوب الذي فيه لنا الفداء بدمه. عشان احنا نتمتع بالحاجات دي كان يستدعي يتعمل لنا عمل. ايه هو؟ موت ربنا يسوع الذي فيه لنا الفداء بدمه، غفران الخطايا. عند غفران الخطايا والفداء ما قالش مدح مجد نعمته. امال قال ايه؟ قال حسب غنى. يا اخي الوحي ده مكتوب بدقه يعني حسب غنى نعمته. ليه؟ لان انا وانتم محتاجين في غفران خطايانا وفي الفداء نعمه ايه؟ غنيه. فالاولانيه لمدح مجد نعمته. هنا قال الغفران، الفداء والغفران حسب غنى نعمته. الله اللي هو غني في النعم، كم خطيه تكتر عليه؟ عند كم خطيه يقول كفاياني كده ما اقدرش اغفر؟ حاشا حاشا. ده الرب يسوع قال على الصليب قد اكتب. قال حسب غنى نعمته. بعدين قال ايه؟ النعمه دي اجزلها لنا بكل حكمه وفطنه. ليه؟ قال عشان في حاجه جايه. يعني ادانا الفداء هذه النعمه، مدح مجد نعمته وغنى نعمته. هذه النعمه تفضل التاني، فاداها لنا. وهو بيديها لنا، اداها لنا عشان تعمل فينا او تنشئ لينا حكمه وفطنه. يعني ايه فطنه؟ ايه؟ ذكاء، بس مش ذكاء بتاع الناس بره. بولس قال ايه؟ اما نحن فلنا ذكاء فكر. يعني ذكاء الايه؟ ذكاء المسيح نفسه. ازاي؟ لان الكلام اللي جاي الانسان الطبيعي ما يستوعبهوش. الانسان الطبيعي لا يقبل ما لروح الله لانها عنده جهاله. ما نستوعب ازاي؟ قال النعمه هي اللي تنشئ لنا الحكمه والفطن. عارفين ازاي؟ انتوا حد شاف ثمره جوز الهند؟ ها؟ بس شفناها بس. طيب لما واحد ما شافهاش خالص وقال له خد كلها، وراح عشان ياكلها وهي زي ما هي كده، راح هوب داخل فيها بسنانه، هيروح يعمل طاقه. ده ما تتنيش عليه، ده خلاص مش كده برضه ليه؟ لكن لما تجيبها له وتفهمه تتقشر ازاي وتتاكل ازاي والسائل اللي جوه يتعمل بيه ايه، هتفرق معاه كتير. رب ادانا نعمه عشان نفهم ونستوعب. لعلمكم احنا اللي بنستوعبه هنا الناس بره ما تعرفش تستوعبه ابدا. وانا بستغرب ازاي احنا عارفين. انا يعني الواحد بيقعد مع نفسه كده يقول له ازاي يا رب الواحد مؤمن؟ ازاي الواحد قادر انه يملك معاك على الكون كله؟ ازاي مستوعب دي؟ ازاي مستوعب ان الرب يسوع رأسنا واحنا اعضاؤه واحنا لينا نفس مجد؟ دي حاجات الدماغ
الطبيعي ماله ما يقبلهاش. عشان كده اجزلها لنا بكل حكمه وفطنه. عمل ايه؟ اول حاجه عرفنا بايه؟ قال بسر مشيئتي حسب مسراتك. خدوا بالكم لما تبنانا قال لنفسه حسب مسرته. لما هيعظم المسيح دي برضه حسب ايه؟ حسب مسرته. نفس القياس قال حسب مسرته التي قصدها في نفسه. قال ايه؟ لتدبير ملء الازمنه. ايه تدبير ملء الازمنه؟ خلاص الزمن عمال يعدي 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 لحد ما يجي ميعاد اسمه ازمنه رد كل شيء، او بمعنى اخر لتدبير ملء الازمنه. او زي ما قال مره بطرس للرب متى ترد الملك لايه؟ لاسرائيل. او زي ما الرب قال للتلاميذ انتم الذين تبعتموني في التجديد. مش كده برضه ليه؟ بس هنا يقصد بحاجه تاني. تدبير ملء الازمنه مش عشان اسرائيل يملك، قال ليجمع كل شيء في المسيح. يعني الرب يسوع ما ينفعش يملك على اسرائيل بس، ولا مش هيملك؟ هيملك. سيب الناس تدعك بره وكل واحد يجيب اللي في دماغه، احنا مالناش دعوه بالناس، صح ولا ايه؟ هيملك بس ما ينفعش يملك على اسرائيل بس. امال ايه؟ لازم يبقى على الكون كله، ما في السماوات وايه؟ وما على الارض، ليجمع كل شيء في المسيح. ما في السماوات وما على الارض في ذلك. في مين؟ في الرب يسوع الذي فيه ايضا نلنا نصيبا. بيكلم مين هنا؟ بيكلم مين؟ اليهود. فيه احنا اليهود الذي فيه نلنا نصيبا معينين ايه؟ معينين سابقا حسب قصد الذي يعمل كل شيء حسب رأي مشيئته. شوفوا مشيئته الثالثة ايه؟ مشيئته لنكون كيهود لمدح مجده. خدوا بالكم الاول، وانا عايز اقول الكنيسة اصلا معمولة لليهود ولا للامم؟ لليهود. بس الامم عملوا ايه؟ دخلوا بقيوا شركاء في الميراث والجسد، بدليل ان يوم عيد الخمسين ده عيد يهودي ولا مش يهودي؟ يهودي. فكانوا بيجيبوا رغيفين خبز خمير من بيوتهم، رمز البقية لما أمنت يوم الخمسين وابتدت الكنيسة. بس قال له وانت بتجمع في عيد الخمسين تسيب زوايا حفلة للغريب واليتيم. احنا الغريب واليتيم اللي بقينا لينا ان الامم شركاء في الجسد ونوال موعده بالايه؟ بالروح. شركاء في الجسد والميراث ونوال موعده بالروح. فهو قال ايه؟ احنا اليهود نلنا سابقا حسب قصد، معينين سابقا حسب قصد الذي يعمل كل شيء حسب رأي مشيئته لنكون لمدح مجده نحن اليهود الذين سبق رجاؤنا فين؟ في المسيح. معنى ليه؟ انا الذي فيه ايضا انتم. دخل على مين على كده؟ على الامم. الذي فيه انتم ايضا اذ سمعتم كلمة الحق انجيل خلاصكم الذي فيه انتم اذ امنتم ختمتم بروح الموعد الايه؟ القدوس الذي هو عربون او عربون ايه؟ او عربون ايه؟ ميراثنا. يعني ايه عربون ميراثنا؟ مرة الرب اتمشى مع ابراهيم وقال ايه؟ هل اخفي عن ابراهيم ما انا ايه؟ فاعله؟ ده ابراهيم هيوصي بيته وانا وعدته ان انا اديله الارض. طب انت هتقول ايه لابراهيم؟ انت اللي هتعلنه لابراهيم وانت عايز تعلن له ايه بمشيئتك؟ قال له ابراهيم. قال له انا هولع في سدوم. ده لما اتمشى مع ابراهيم قال له انا هعمل ايه؟ هولع في سدوم. انا وانتم انجاز التعبير كابناء الله ابونا بيتمشى معانا.
طب بتقول لنا ايه؟ قال لنا ايه رايكم؟ هو ده راي مشيئته، ايه رايكم؟ قال ايه؟ قال انا ناوي اجمع كل شيء بالمسيح. حاجه تفرحنا ولا لا؟ تفرحنا. بس هو بيقول لنا انا ناوي اجمع كل شيء بالمسيح. قال له كمان لما المسيح يملك على الكون كله، ايوه يا ابونا، قال انا كمان هملككم معاه. احنا دلوقتي قاعدين على البنوك صح؟ بعد شويه هنقعد على عروش، بعد شويه هنبقى اسياد. طبعا لو واحد حاطط ودنه بره وسمعنا بنقول ان احنا هنبقى اسياد يقول لك دول خلاص، بس نعمل ايه؟ ده الكتاب قال كده يا اخي، هنبقى اسياد على الكون كله. مش عارف انا حكيت الموضوع ده، انا خلصت عشان الوقت، بس انا اذكركم بموضوع يمكن حكيته. فاكرين برنس ويليام؟ فاكرينه؟ ايام جوازه من سنتين كده ولا 3 سنين، هو وكانت مين المدام بتاعته مش عارف. الشعب البريطاني شعب بارد، بس في اليوم دوت وقف بطول الشوارع مستني يعني ايه؟ زفاف القرن. احنا في الكام دلوقتي؟ 21. كان زفاف ابوه بيسموه زفاف القرن العشرين، جه ابنه ويليام بقى 21. الشعب الانجليزي قعد مترصص ومستني بس الموكب وهو يعدي. طبعا الامير وهو معدي اللي زي حالاتنا هو بيبص لك، ما هو ابن 9 واحنا ولاد 9. الدنيا مش كده برضه ولا ايه؟ حظوظ. هي تبص شايفاها قاعده جنبه، انا ناسي اسمها برضه ويعني ايه في الاخر تروح متنكده. يعني هي تفرق ايه عني؟ ده هي بتقول يعني اتفرجوا على الموقف وكل واحد روح حزين. انا وانتم لما الرب يسوع في يوم الزفاف يظهر قدام العالم، مين عروسته؟ احنا وهنظهر قدام العالم بنفس مجده. قال له المجد الذي اعطيتني قد اعطيتهم ليعلم العالم انك ارسلتني. حاجه ثانيه قال له، حاجه ثانيه احببتهم كما احببتني. يا قديسين، احنا لينا اله يتعبد، صدقوني اله يتعبد، اله الكلام اللي بنقوله ده في فكر الناس بره يبقى خيال، مش كده برضه ولا ايه؟ خيال، وقصاد عينينا يبان انه خيال، لكنه في الكتاب يبان انه ايه؟ حقيقه، وقريب هنتمتع بيه. تعالوا بينا نقول له امين. تعال ايها الرب يسوع وله كل المجد.